الحمد لله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العظيم والصلاة والصلاة والسلام والسلام على رسول الله على رسول الله صلى الله صلى الله عليه وسلم اللهم إني أعوذ بك من الشك والشرك والشقاق والنفاق وسوء الأخلاق وسوء المنظر والمنقلب بالمال والأهل والولد اللهم إني أسألك رضاك في الجنة وأعوذ بك بسم الله الله أكبر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة الأبرار مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين الله أكبر الله أكبر بسم الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد سبحان سبحان الله الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر